مو مفهومة معلم؟ ايه باينة عم يتمسخر عليك. وحياة الله اترك اللوح من ايدك وترتني. معلم اسكندر مانو موترك، ولا المؤامرة العميقة اللي خربتها، ولا بس لوحتي الحلوة هي اللي بتوترك؟ هاللوحة برجوازية، راسمين صورة مرة بلا تياب وبيحطوها بالمعارض وبيسموها فن وبيكسبوا مصاري. ميماتي عم قلك هنن بالمينا، شو بيعرفني انا وين بالمينا؟ هلا بدل هالحكي الفاضي دور هنيك. ميماتي مورو بدنا اياه، وحاول انك ما تقرب على اسكندر، انا جاي. تمام معلم. وينه مورو؟ قال الواطي بالمينا. وشو مشان اسكندر؟ هو هون كمان. وين مراد علمدار؟ شو دخلك انت؟ ولك من وين جايب الفضول يا ابراهيم؟ بكره بيجيك وجع راس ولا تقول ما قال لي. انا اللي رح قوص مورو. لا يا المينا ما عادت الك انت، ولا بدك تقوص بمنطقتي؟ شو نسيت؟ هالزلمه قوصني مرتين، هلا جاي تقلي منطقتك ولا منطقتي؟ حتى لو كان بوزارة الداخلية بدي أوصه شو ما صار يصير. بولوت لو علي أنا بقول لك أوصه، حتى بأوصه قبلك كمان، بس المعلم مراد علمدار قال لي لا تأوصه. شو يعني؟ أنا ما بيهمني شو بيحكي. بولوت المعلم بده يحقق معه، شو قلت لك؟ وقت بينتهي المعلم من التحقيق بوعدك رح نقوصه أنا وياك. يا ريت نخلص شغلة العقد لحتى نمشي نحن. ما بدي يكون شاهد عيان بنوب، لا على اسكندر ولا على مورو كمان. معلم بسم الله. اي معلم مطوقين المنطقة من كل مكان، شو نعمل؟ ولا شيء، رح نستنى مراد علمدار وفرقة العراضة. يا شريك انت شو بدك بمورو؟ روح الحق اسكندر مو احسن لك؟ ما هو اللي خلاك تصير مدمن؟ ليش عم تلاحق اللي انا الي تار معه؟ هذا من حقي. مو نحن شركة؟ تعال نقوص اسكندر سوا، وانا بأمن لك شغلة مورو بعدين. وينه صاحبك مورو؟ إلى هلا ما شفت حدا. ممكن اخذ تليفونك؟ ليش بدك اياه؟ بدي اسأله ليش تأخر. عطيه. معلم هذا الرئيس شامو اكيد باعنا. كيف عرفت؟ عطوه تليفون يتصل معلم. يتصل مع مين؟ لك شامو تبين رجال قدام مرة برجوازية بعتنا ما؟ فيه. معلم ليك كيف ظلمنا للزلمة، هذا هو اللي عم يتصل. اجونا معلم اجونا.